كيصدق كاع موقف العلاج ديالو على شي اسباب بحال هكا، فهمتوا؟ في الوقت اللي الطب خصو يكون واحد الحق، التطبيب خصو يكون واحد الحق اللي هو مشروع، من حقك العناية الطبية. اما بالنسبة للتعليم، ومن هذا المنبر تحية للاتحاد الوطني لطلبه المغرب، حيت انا كنت وحده منكم، mais دابا باقا كننتمي لكم بالقلب. التعليم صراحة هو اللي يحز في قلبي لداخل بزاف بزاف، لواحد الدرجة ما عجبنيش نهائيا هذاك القانون ديال 59-24، ما دخليش راسي. وانا كنضم صوتي ليكم، حيت هذا قانون ما دخليش لا من هنا ولا من هنا، وانا نقول لكم علاش. والله حتى هاد السطوريات مهمين جدا. شوفوا راه كاين واحد القانون جديد باقي ما تمش المصادقة عليه، اللي نايضه دابا روينه والاتحاد الوطني لطلبه المغرب وداك الشيء كامل في الجامعة، حتى عنده علاقة بالجامعة. شنو هذا القانون هذا 59-24؟ اش كيقول هذا القانون؟ انا نشرح لكم بالخشيبات. هو كيحاول يقرب الجامعة من سوق الشغل. كيفاش يقربها؟ كيديروا واحد الحاجة سميتها مجلس الامناء. شكون هما هاد المجلس الامناء؟ شكون فيهم؟ المنتخبين ورجال الاعمال والسياسيين، مالين الشكاره، فهمتوا؟ اللي عندهم مصانع، اللي عندهم هذا. اش كيديروا؟ كيولي عندهم الحق والقرار في الجامعة. دابا فهموني، يعني هادوك الناس كيدخلوا الحرم الجامعي وكتولي عندهم حق وسلطة وقوه ديال الفلوس باش يقربوا الجامعة من سوق الشغل. هي كتبان لك راه زوينة، ولكن في المغرب حنا شكون هما هاد السياسيين واللي عندهم الفلوس واللي عندهم الشكاره واللي عندهم المصانع واللي عندهم، ماشي وحدين، ماشي كلشي، ما كندويش على كلشي، ولكن كاين بزاف ديال من الحماره للطياره، فهمتوني؟ هادوك غيوليو كيقرروا في واحد الحرم جامعي اللي ما تبقاش فيه الكلمة للطالب والعميد والاستاذ الجامعي، وما يبقاش، غيوليو بعدا كيستثمروا في المجالات اللي عندها علاقة. اي واحد تيقول لك بانه مدفوعين، كذبوا داكشي، لانه ما سمعنا ولو شعار واحد، ما شفنا حتى شي واحد هز شي حاجة ماشي هي هذيك، ما شفنا شي واحد كيضرب في الناس، ما شفنا شي واحد تيخرب. تحياتي ليهم، خرجوا بشكل سلمي جدا. اللي ما كانش سلمي هو راه شفناه اعتقالات كبار، وزيد من هادشي ديال المدفوعين وهادشي ديال المدسوسين وهادشي ديال الاجندة خارجية. ودخلنا عليكم بالله دابا اللي شاف الصحة عندنا، واللي شاف دوك المشاهد اللي شفناهم في السبيطارات، واللي شاف التعليم عندنا، واللي شاف الحوز، واللي شاف الناس كتطلب وكتسعى في الشارع، ما يخرجش هذا. ودابا هادو ماشي اجندة، ماشي دوافع كافيه باش انه المواطن يخرج. دخلنا عليكم بالله دابا اللي مشى للسبيطار ما داواش، واللي تيشوف شحال من تلميذ في قسم واحد، راه خرجوا شي احصائيات قال لك 60 واحد في القسم. دخلنا عليكم بالله ما يخرجش هذا، راه لا يعقل. اللي شاف المعيشة، اللي شاف الخدمة سيدي ب 100 درهم، والناس خدامه ب 100 درهم واللحم اكثر من 100 درهم، دابا هادو ما يخرجوش الناس. اتضح بانه راه الامور باينة.